يعني احكي عن افضل سيارة بالعالم، احسن من BM، احسن من مرسيدس، احسن من كل السيارات. هذه البورش سعرها بكندا 400 ألف دولار. هذه البورش اللي انتم شايفينها. الباناميرا 300 ألف دولار، يعني أقل من 200 ألف دولار ما بتلاقي بورش 911 Turbo S. دائما عندك مثلا ال BM ما بتحصل هيك اسعار، مرسيدس 5 مرسيدس ما بيصلوا لسعر هالسيارة هذه يعني. فشو السبب؟ أخينا فرناند بورشي سنة 1931 كان صايع، بعدين اخترع لكم بورش. فرناند بورشي، مدينة شتوتغارت الألمانية. بسبب انه بورش اغلى وافخم سيارة بالعالم، انه شركة بورش محافظة على سمعتها من خلال التصاميم والمصممين المحترفين، من خلال قطع غيار الأصلية والجودة العالية لقطع الغيار. تخيل انه ماكينة بورش وال gear box تبع البورش بمشيك لغاية 400 ألف كيلو بدون أي مشاكل إذا التزمت بال service بالوكالة. سيارات البورش الجديدة الماكينة مخفية منشان لو صار أي مشكلة تاخذها على الوكالة، ما تسلمها لكراجات أبو شو اسمه، أبو طقة، مشان تاخذها على الوكالة، لأن هي الوكالة اللي بتفهم فيها. ماشي يا أخوان، بتركب بورش لازم يكون عندك فلوس، تلتزم بالصيانة وال service بالوكالة. أنا ما بعمل دعايات لأي سيارات، ولكن أنا البورش مجربها وعندي ثقة فيها.